إذا نستمروا هذه لا بارتي 5 ديال لا ديريفابيليتي. إذا اكزرسيس دي زيكزرسيس. إذا شفنا لا ديريفابيليتي à gauche, la dérivabilité à droite. On a un point x0 de la fonction f. إذا هنا soit f la fonction définie par إذا هذا exercice 1 soit f la fonction définie par f de x égale racine de x moins 1 x plus 1. Voilà. إذا هنا شنو هي l'ensemble de définition هذا d de f. d de f c'est x appartient à r tel que ما بداخل racine ce qui est à l'intérieur de la racine خاصو يكون positif. Donc x plus 1 supérieur ou égal 0. Qui est égal à quoi? X appartient à R tel que x supérieur à moins 1. X أكبر أو تساوي moins 1. إذا خاصو تكون عندي x كبر من ناقص 1. إذا x كبر من ناقص 1 x خاصو يكون كبر من ناقص 1. إذا من ناقص 1 فما فوق. إذا ناقص 1 داخله tel plus l'infini. إذا هذه مجموعة التعريف l'ensemble de définition de la fonction f. إذا اش كتلاحظوا بالنسبة لموان 1 العدد موان 1 واش لو بوان موان 1 كله داخل في مجموعة التعريف؟ اوكي إذا هو موان 1 هذه هي موان 1 فين هي موان 1 بلس لانفيني هي هذه موان 1 بلس لانفيني هي هذه واش هذا لو بوان موان 1 كله داخل في مجموعة التعريف؟ ماشي كله موان 1 ا دغوات لا جي موان 1 ا دغوات داخله في مجموعة التعريف ولكن موان 1 ا غوش ما داخلاش في مجموعة التعريف ما فيهاش تخشي ما نخشيش. إذا موان 1 كوم بوان كوم ابسيس ما داخلش كامل في مجموعة التعريف. ا دغوات موان 1 ا دغوات داخل ولكن موان 1 ا غوش ما داخلش موان 1 ا غوش ما نهضروش عليه. إذا هادشي علاش قال لي étudier la dérivabilité à droite de la fonction f au point d'abscisse x0 égale à quoi? Égale à moins 1. هو عارف بأن موان 1 ما داخلاش في مجموعة التعريف كاملة داخلها غير à droite. هادشي علاش قال لي étudier la dérivabilité à droite. إذا باش étudier la dérivabilité à droite شنو نمشيو نحسبوا الليميت ديال f de x moins f de x0 بحال x0 هي moins 1 sur x moins 1 x moins ديال القاعدة moins 1 quand x tend vers moins 1 x supérieur de moins 1 حيت هذا شنو هذا le nombre dérivé de la fonction f au point d'abscisse x0 égale moins 1 ولكن à droite. On étudie la dérivabilité à droite de moins 1. إذا la limite غادي تكون à droite. إذا égal limite quand x tend vers moins 1 x supérieur de moins 1 كسر f de x هي racine de x plus 1 moins f de moins 1 يعني نمشي نعوض هنا x par moins 1 إذا racine de moins 1 plus 1 sur x moins 1 c'est x plus 1. شنو درت هنا؟ remplacé f de x remplacé f de moins 1 وخليت x moins 1 c'est x plus 1. إذا qui est égal à la limite quand x tend vers moins 1 x supérieur de moins 1 racine de x plus 1 moins 1 plus 1 c'est 0 moins 0 sur x plus 1 qui est égal limite quand x tend vers moins 1 x supérieur de moins 1 racine de x plus 1 sur x plus 1. إذا خرجتنا نمشيو نديرو التعويض نعوضو x بناقص 1. إذا شنو تعطيني نعوض x بناقص 1؟ إذا تعطيني ناقص 1 زائد 1 غاسين ديال ناقص 1 زائد 1 مقسوم على ناقص 1 زائد 1. إذا اللي كتساوي ناقص 1 زائد 1 هي 0 غاسين دو 0 سي 0 ناقص 1 زائد 1 هي 0. إذا هذا فورم انديتيرميني. إذا فورم انديتيرميني خاصني نبدل 0 على 0 سكون فورم انديتيرميني خاصني نبدل في لا فورمول نبدل في هذه. شنو نقدروا نديرو هنا؟ شنو كتساوي هذيك؟ نزيد نستمر تساوي رومبلاسي تعطيني فورم انديتيرميني. إذا شنو ممكن نزيد نستمر؟ عندي الغاسين. إذا فاش تفكر نضرب في لو كونجوغال نضرب في المرافق. غاسين ديال اكس بلس 1 الفوق عندي الغاسين غاسين غير ما عنديش غاسين ناقص شي حاجه. شي كون كانت عندي غاسين شي حاجه زائد شي حاجه بحال هكا غاسين بوحدو زائد شي حاجه هذيك الساعه المرافق شنو هو الغاسين ناقص ديك الحاجه غاسين نيت ناقص هاد الحاجه
هذا هو المرافق. كون كانت عندي غاسين زائد شي حاجه ولا غاسين ناقص شي حاجه، هذا مرافق. ولكن دابا ما عنديش غاسين زائد شي حاجه، عندي غير غاسين، غاسين برك، غاسين ديال اكس بلس 1، غاسين واحد. هذيك الساعه كان المرافق هو نفسه، كنضربوا الغاسين ديال اكس بلس 1 نضربها في غاسين ديال اكس بلس 1 نيت، نضربها فوق ونضربها لتحت. اذا شنو تولي عندي ليميت x envers moins 1 x supérieur de moins 1 racine de x plus 1 fois racine de x plus 1. هو عقل، اذا كان عندي غير الغاسين بوحدو المرافق هو نفسه كنضربوه هو في غاسين في نفس الغاسين، نقسم على x plus 1 فوا راسين ديال x plus 1. ضربت الفوق والتحت في نفس الغاسين. اذا راسين فوا راسين سي راسين او كاري، راسين في راسين هي الغاسين او كاري، الغاسين مع لو كاري كيمشي. شنو تبقى لنا؟ تبقى لنا x بلس 1. اذا عندي شنو هي ليميت x envers moins 1 x supérieur de moins 1 ديال راسين x بلس 1 au carré sur x بلس 1 fois racine ديال x بلس 1. الغاسين مع لو كاري غادي يمشي. اذا تبقى لنا ليميت x envers moins 1 x supérieur de moins 1 ديما لا ليميت à droite. الغاسين مع لو كاري تمشي، تبقى لنا x بلس 1 sur x plus 1 fois racine de x plus 1. اختزل x plus 1 مع x plus 1. إذا تبقى لنا limite x plus 1 x envers moins 1 x supérieur de moins 1 غتبقى لنا واحد فوق على racine de x plus 1. مشات x plus 1 مع x plus 1 بقات واحد فوق تحتاني racine de x plus 1. ندير تعويض آخر، غنعوض x باش moins 1. إذا عطاني moins 1 plus 1 c'est 0 و racine de 0 c'est 0. إذا تبقى لنا واحد على 0. شنو هذا؟ فورم انديتيرميني. الأولاني كان عطاني 0 ولا 0 فورم انديتيرميني. هذا شنو عطاتني؟ عدد مقسم على 0. إذا أنت هو فورم انديتيرميني. شنو نمشي ندير؟ ندرس الإشارة ديال الزيرو تحتاني، واش 0 بلس ولا 0 موان. إذا هذا الزيرو كي داير هذا الزيرو هذا؟ شكون اللي عطاه لي؟ عطاه لي المقام غاسين. نمشي ندرس الإشارة ديال الغاسين كامل. الغاسين كي كيكون الغاسين؟ يعني ما ندرس فيه باين. الغاسين المقام هو عباره عن شيء. كيفاش داير هذا الشيء؟ المقام اللي هو غاسين دو اكس بلس 1 بوزيتيف حيت غاسين. اذا هذا الزيرو كي داير هذا الزيرو؟ والزيرو بلس ولا زيرو موان؟ اذا باينه زيرو بلس حيت المقام اللي تسبب في الظهور ديالو بوزيتيف. اذا هذا راه زيرو بلس وبالتالي واحد على زيرو بلس هي بلس لانفيني. اذا شنو تعطيني؟ نيشان ليميت ديال واحد على racine de x plus 1 x envers moins 1 x supérieur de moins 1 égale واحد على 0 plus. نديرها entre parenthèses. شنو هي واحد على 0 plus؟ راه هي بلس لانفيني. اوكي. إذا عطاتني بلس لانفيني إذا واش f elle est dérivable à droite en x égale moins 1 à droite؟ إذا n'est pas dérivable حيت خرجت لنا لا ليميت égale l'infini. إذا شنو نقول هنا؟ f n'est pas dérivable à droite en moins 1. نيشان اختصروا شي شويه الكلمات. n'est pas dérivable à droite en moins 1 en moins 1 ولا نقولوا au point d'abscisse x0 égale moins 1. نختصروا هذا ممكن تختصر تقول اون موان زيرو باش ما نبقاوش نكتبوا بزاف. اوكي. اذا بالنسبه لهذا ليكزارسيس عرفنا بان اف ني با ديريفابل ا دروات اون اكس زيرو ايغال موان زيرو. اذا في نفس الوقت ذكرنا حتى مجموعه التعريف كيفاش نحسبوا مجموعه التعريف. اذا اشاك فوا ديروا بوز وخذوا ليكزارسيس وخذوا لا كوريكسيون في نفس الوقت وعاود ليكزارسيس. عاود ليكزارسيس بوحدك. يعني ملي كتعاود ليكزارسيس كتولي كتذكر وكيتميموريزا. سوا اف لا فونكسيون ديفيني بار، عطاني لا فونكسيون اف ديفيني بار فوالا. عطاني هاد لا فونكسيون اف بحال هكا. كتلاحظ هاد لا فونكسيون فيها دو بارتي. هادي كتسمى ديفيني بار مورسو. f de x égale ça quand x inférieur à 0.
و f de x égale ça quand x supérieur ou égale 0. اذا مثلا قلت لك حسب لي صوره 5 فين تمشي تعوض؟ تعوض في الاولى ولا الثانيه؟ تقول مع راسك 5 فين كاينه؟ ها x كبر من 0 واش 5 ديالك كبر من 0 ولا صغر من 0؟ اذا صوره 5 خاصك تحسبها في الثانيه، حيت 5 في اين مجال كاينه؟ كاينه في هذا المجال هذا. x اكبر f de x égale ça quand x كبر من 0 اكبر او تساوي 0. x كبر من 0. الا خديتي صوره 5 خاصك تعوض في الثانيه، صوره 3 خاصك تعوض في الثانيه، صوره 1 على 2 خاصك تعوض في الثانيه حيت كبر من 0. ولا قلت لك صوره ناقص 7 f de ناقص 7 غتمشي تعوض في الاولى حيت صغر من 0. الا خديتي شي x صغر من 0 الصوره ديالته فين خاصك تمشي تعوضها في هذه. ولا خديتي شي x كبر او يساوي 0 غتمشي تعوض في هذه. الا خديتي 0 بالضبط فين كاينه او تساوي 0؟ كاينه هنا. اذا تمشي تعوض هنا صوره 0 f de 0 égale moins 2 fois 0 à la puissance 2. اوكي هذه كتسمى ديفيني باغ مورسو. f ديال شي حاجه على حسب ديك الحاجه، اذا كانت في البلاصه ولا كانت في البلاصه تمشي تعوضها. اوكي فوالا. اذا هذه سي فونكسيون ديفيني باغ مورسو اللي نستخدموها بزاف لا فونكسيون سورتو في الباكالوريا. اذا هنا مونطري كو limite de f de x moins f de 0 sur x moins 0 quand x tend vers 0 à droite, x كبر من 0 égale 3. شنو هذا؟ هذا لو نومبر ديريفي au point d'abscisse 0 ولكن à droite. شحال كتساوي؟ قال لك راه كتساوي 3. نمشيو نمونطريو صا. قال ليميت ديال f de x moins f de 0 sur x moins 0 quand x tend vers 0 x supérieur de 0. هذا le nombre dérivé à droite de la fonction f au point d'abscisse 0 à droite. À droite. Donc égal limite quand x tend vers 0 x supérieur de 0. هنا f de x ناخذو. شنو عندي هنا؟ x كبر من 0 x كبر من 0 فين عندي x كبر من 0؟ هذه x كبر من 0. إذا خصني ناخذ هذه الصيغة ماشي هذه الصيغة، حيت أنا شنو عندي؟ x كبر من 0 à droite x كبر من 0. إذا ناخذو هذه هذه moins 2x au carré. هذه f x moins f de 0. شحال هي صورة 0؟ فين نمشي نعوض؟ فوقانية ولا تحتانية؟ فين 0 داخل؟ فين كاينة 0 داخلة؟ هي x أو تساوي 0. فين نمشي نحسب صورة 0؟ نحسبها في الأولى ولا في الثانية؟ نمشي نحسبها في الثانية. f de 0 égale moins 2 fois 0 à la puissance 2. 0 à la puissance 2 c'est 0. 0 fois moins 2 c'est 0. إذا صورة 0 هي 0. إذا ناقص 0. f de 0 égale 0. Sur x moins 0 c'est x. إذا égale limite quand x tend vers 0 x supérieur de 0 moins 2x au carré. Moins 0 c'est moins 2x au carré sur x qui est égal à la limite quand x tend vers 0 x supérieur de 0 x مع x اختزلوا. إذا شنو بقى لنا؟ moins 2x. اختزلت x من الفوق اختزلت x من التحت بقات لنا هذا بقات لنا moins 2x فوق. دابا نعوض x ب 0. إذا 0 نضربها في moins 2 سي 0. إذا كتساوي 0. إذا كتساوي 0 هو قال كتساوي 3. إذا يكون خطأ. نعاودو فيت في limite ديال x moins f de 0 sur x moins 0 x à droite. فوالا ناخذو هادي. وي غادي ناخذو هادي. وي فوالا. إذا غادي ناخذو هادي. f de 0 c'est 0 sur x c'est bien. ديال moins 2x au carré sur x. ok. limite ديال moins 2x égale 0. إذا خاصها تساوي لنا 0. normalement خاصها تساوي لنا 0. إذا هنا نقدو نصفوها فين؟ montrer que la limite quand x tend vers 0 à droite doit être égale à quoi? À 0. L'exercice. ناخذ l'exercice ممكن نكونوا خاطئين في الكتابة ديالو ماشي مشكل. إذا حنا حسبناها كنا كتساوي 0. إذا شنو ممكن تقول لنا؟ واش f elle est dérivable au point d'abscisse 0 à droite? Oui, elle est dérivable. خرجت لنا عدد. هذا عبارة عن عدد ما خرجتش لنا لانفيني. ما خرجتش بلوس لانفيني وما خرجتش مو لانفيني. إذا خرجت عدد. إذا شنو غادي نقولوا هنا؟ f est dérivable à droite en 0. Elle est dérivable à droite en 0. Et montrer quoi?
et montrer que la limite démarre à gauche. Limite, quand x tend vers 0, x inférieur à 0 égale à 1. نشوفوا كذلك. إذا باش نحسبوا la limite, quand x tend vers 0, x inférieur de 0, de f de x, moins f de 0, sur x moins 0, égale la limite, quand x tend vers 0, x inférieur de 0, إذا إنا ناخذ إلى f de x، إنا صغيرة، ناخذ الفوقانية ولا التحتانية. هنا عندي x صغير من 0، x صغير من 0، فين عندي x صغير من 0؟ هذه x صغير من 0. إذا ناخذ هذه. إذا 3x au carré sur plus x moins f de 0. f de 0 toujours comme la dernière. هذه الأخرانية. إذا f de 0 فين نمشي نعوض ب 0؟ الفوقانية والتحتانية ديما نعوضو بالتحتانية. فين عندي égal 0، x égal 0. إذا نمشي نعوض 0 aussi ثاني 0 نضرب في moins 2 c'est 0. إذا f de 0 c'est 0. Sur x moins 0 c'est x. إذا égal limite x tend vers 0, x inférieur à 0, 3x au carré plus x sur x. نقدر نعمل فرض x، بالي نعمل x باش نختزل. x tend vers 0, x inférieur à 0, نعملو x. إذا تبقى لنا 3x plus 1 sur x. هنا عملت x الفوق، x مع x غادي تمشي نختزلو بها. إذا تبقى لنا ليميت x tend vers 0, x inférieur à 0, x مع x مشات، تبقى لنا 3x زائد 1. تعويض ب 0، 3 fois 0 plus 1 qui est égal à 1. إذا خرجت لنا واحد، هذاك الشيء اللي بغا نيت واحد. هنا ما خطأش أنا في الإكزارسيس، إذا هنا خرجت لنا واحد. إذا هذه شنو الترميز ديالها؟ هذه الترميز ديالها اف بريم puisque à droite، إذا اف بريم droite de quoi؟ de 0. هنا كنمشيو كنديرو لا ديريفابيلتي في 0. وهذه شنو هي اللي حسبنا هنا؟ اف بريم غوش de 0. هنا لا ديريفابيلتي à gauche de 0. اوكي. إذا هي اف بريم droite de 0 خرجت لنا 0. اف بريم غوش de 0 خرجت لنا 1. واش اف est dérivable à gauche de 0؟ Oui, f est dérivable à gauche en 0. إذا dérivable à gauche ما خرجش لنا بلس l'infini ولا moins l'infini. إذا لقينا dérivable à droite ولقينا dérivable à gauche de 0، ولكن واش elle est dérivable en 0؟ ماشي à gauche ولا في 0 كاملة. إذا شنو باش تكون ديريفابل اون زيرو؟ خاص تكون اف بريم غوش تكون تساوي اف بريم دروات، خاصها تكون ديريفابل ا غوش وديريفابل ا دروات وان بليس يكونوا متساويين. إذا اف بريم دروات خرجت زيرو، اف بريم غوش خرجت واحد. إذا ne sont pas des gauches. Alors on n'est pas dérivable en zéro. Mais puisque f prime gauche de 0 différent de f prime droite de 0, alors f n'est pas dérivable en 0. إذا هذه que peut-on dire؟ شنو ممكن نقولوا؟ إذا بما أنها dérivable à gauche و dérivable à droite و f prime gauche ما كتساويش f prime droite de 0، alors elle n'est pas dérivable. La fonction f n'est pas dérivable en 0. إذا هذه la conclusion، la déduction اللي ممكن نديرو، الاستنتاج اللي ممكن نديرو. Voilà, c'était deux exercices très importants. عاودوهم، كتبوهم وعاودوهم باش تفهموا أكثر.